الطرف الاخر المترف، شنو صور الحياة اللي عايشها؟ يعني مثلا هذه اكو مثلا ممن جلس هنا في برنامجك، مجرد نقدت في نقد علمي، انا ما انتقد الشخص، انتقد ما يقول، الغي صفحتي راسا. لديهم جيوش الكترونية، تخيل. هو رجل دين. جلس هنا بعمامته. اي. وكثيرين جلسوا بعمائمهم. يعني واحد من هؤلاء الذين يدعون بانهم لا ياخذون اموال، ولكن لديه شركة ولديه مدير اعمال، تخيل يعني. إيه؟ وهذا الكذب يعني عميت عين لا تراك عليها رقيبه. رجل دين لديه مدير اعمال. مدير اعمال، نعم. وياخذ اموال ويقول انا لا اخذ. وبالارقام. اي. يشترط. فهو يقول انا ما اخذ، هو صادق في هذه توريه، لان الذي يشترط هو قريبه الثاني. اموال كبيرة يعني، اموال ايش قد يعني مثلا المبالغ؟ يعني مثلا انا مثلا تكون مثلا محاضرة ب10 اوراق. زين. أيعقل انك تخدم الرسالة؟ والله انا ما اريد اروج النفس، انا يعني اجاني فد يوم واحد قال لي اريد مجلس، رحت وياه مشال فد مبلغ بسيط، قلت له هذا خليه على حب اهل البيت وانطيني مال ايجار، اخذت فد مبلغ زهيد يعني ورجعت الباقي. وراها السنة الثانية قال لي جبت فلان طلب مبلغ كذا وقلنا انا ما نجيبك، فاحنا شيخنا نجيبك. هيك هذا فلان انا مثلا ناقلي له، صار تواتر ومن الثقات، يعني مو واحد واثنين، مو فيسبوك. اي نعم. يعني مثل استاذ علي يقول لي جبته، يعني واحد مثلا جايبه مجرد اجي لقاء تاخر 5 دقائق $5000. شلون هذه؟ $5000 لانه تاخر؟ نعم. واللي نقل لي يعني مخرج و هسه ما اقول اسمه يعني. محترم جدا، تعرف خاف اسم ودرجة اولى ومشهور وترند بالعمامه، يعني منو اللي على الفقيه؟ شوفهم بسطاء فقهانا العلماء. هاي شوية بها طرفه، يقولون اجى واحد للنجف قال لهم اريد احسن واحد هنا، واريد خطيب حسيني. بس قال لهم احسن واحد، جابوه للمرجع، هو فعلا احسن واحد. فقال له انت تقرا على الحسين؟ هذا بعد لا يقدر يقول له ما اقرا، اذا ما اقرا هذا اعرابي يشكك. قال له ان شاء الله. قال له ايش قد تريد وتجي تقرا يمنا؟ السيد يريد يهرب، ذاك اليوم الدينار اللي وزنه، قال له 300 دينار، قال له هاي 100 تجي مع بنتي، ورطة السيد خو ما يعرف ينعم، مو شغلته يعني. اي هم اساتذتنا. فقال له عمي خل اروح عمي 300 نعطيكم رواتب الطلبة. اي فراح هذا يقول 10 ايام يتحدث بالفلسفة والكذا، ذول ايش جابت لها ايش قالت الصخله العفو. بس اكو واحد هسه ما اريد اروج له من خط فكري محدد، كان يقول لهم شنو هذا؟ مو خطيب هذا، هذا عملاق، هذا منين جبته؟ اي اكو خطوط تعرف ما اريد نروج لها طبعا. اي ذول معروفين بالثقافة. جماعة الاحمر. فقال بالاخير هذا اجى محصل 300، قال لهم عمي انتم الخطباء تفهمون الناس الى درجه 10 ايام هذول ما يسمعوني، ليش ما يسمعون الناس؟ لذلك انا ارى المعياريه انه الدكتور الوائلي، من لا يصبح وائليا فهو مخالف للمنهج الحسيني.